لله الذي الحمد لله الذي أنعم علينا بوطن من خيرة الأوطان وأكرمنا بالاستقرار والأمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث بالهداية والإحسان، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والثواب. أما بعد، أيها الإخوة، لقد أكرمنا الله تعالى بالعيش في دولتنا الغالية باكستان. حياتنا فيها مستقرة وخيراتها وفيرة، مساجدها ومدارسها منارة، ومبانيها حضارة، ومجدها في ارتقاء وزيادة، نشتاق إليها وننعم في ظلالها. نعم، يجب علينا شكرها، فالشكر قيد النعم الموجودة وصيد النعم المفقودة، كما قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. أحبتي، إن من تمام الشكر لنعم ربنا في هذا الوطن أن نستشعر المسؤولية عن حمايته والدفاع عن كرامته. فهنيئا للعيون الساهرة التي تحرك وطننا العزيز، الذي تقام فيه شعائر الله وشرائعه، وتحفظ فيه دماء الناس أموالهم. وأخيرا أسأل الله تعالى أن نثبت أجر المدافعين عن باكستان، وأن يجعل خالص أعمالهم في ميزان حسناتهم، وأن يوفقنا لخدمته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.